مرحباً أصدقائي، هل سمعتم يوماً عن لونجا بنت الغول؟ هل تعرفون قصتها؟ سأقص لكم اليوم قصة من تراثنا القديم ومن أشهر القصص. يحكى في قديم الزمان أنه عاش غول وزوجته الغولة في أعالي الجبال، معروفان ببطشهما وظلمهما للناس، فقد اعتاد أذيتهم وأخذ ما ليس لهم، غير أن حياتهما تغيرت يوم ولدت لهما ابنة جميلة كالقمر أطلق عليها اسم لونجا. كانت لونجا مختلفة عن والديها، رقيقة القلب، حسنة الخلق، فائقة الجمال، حتى أن جمالها فاق الوصف. ومع مرور الأيام تغير الغول والغولة أيضاً، إذ خافا على ابنتهما من الناس، فابتعدا عن القرى والوديان، واختارا أن يعيشا في قمة جبل بعيد. لكن بين الناس الذين قاسوا ظلم الغول والغولة كان هناك شاب يدعى قيدش، فقد قتل أهله على أيديهما، وظلت نار الانتقام مشتعلة في قلبه. ذات يوم قرر الصعود إلى الجبل لينتقم، وما إن وصل حتى رأى لونجا تتجول بين الصخور، فانبهر بجمالها وأسرته رقتها. ذهب ليحدثها، فقابلته بابتسامة بريئة أوهمها أنه تائه وليس له مأوى، فعرضت عليه البقاء معهم وألا يخاف من والديها لأنهما مختلفان عن بقية الغيلان. وافق مقيدش، غير أن أمها الغولة لم تطمئن له وارتابت في أمره، فأخذت تراقبه من بعيد. وبينما كان مقيدش يخطط للرحيل بعدما علم بشك الغولة به، أعدت الغولة فخاً في الطريق، حفرت حفرة عميقة كي يسقط فيها، وفعلاً وقع الشاب داخلها، وأخذ يبكي ويصرخ طلباً للنجدة. سمعت لونجا صوته، فهرعت إليه غير مصدقة شكوك أمها. نزعت شالها الحريري وألقته له ليساعده على التسلق. تمسك الشاب بالشال وصعد، لكن ما إن خرج حتى ألقى بلونجا داخل الحفرة عوضاً عنه، وفر هارباً وهو يضحك فرحاً بانتقامه من الغول والغولة بحرمانهما من أعز ما يملكان. بقيت لونجا تبكي بمرارة داخل الحفرة، وقلبها ينزف حزناً وخداعاً. كانت جراشها أعمق من أن تشفى، فقد خانها بعدما صدقت كلماته. وعندما عادت الغولة لتتفقد الفخ، فوجئت بابنتها غارقة في دموعها داخل الحفرة بدلاً من مقيدش. عندها اشتعل قلب الأم غضباً، وأقسمت أن تبحث عنه في كل مكان حتى تقتص منه بعدما أخذ أعز ما تملكه في هذه الدنيا. وهكذا بدأت رحلة جديدة من الألم والانتقام. وبقيت حكاية لونجا بنت الغول تروى على مر السنين، حتى أصبحت مثالاً يتداوله الناس عبر العصور حتى وصل إلينا. هل أعجبتكم القصة أصدقائي؟ أحب هذه القصة كثيراً. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو وابعتوها لأصدقائكم. إلى اللقاء، نلتقي في قصة أخرى إن شاء الله.